كانت جالسة قدام المراية، دموعها حابسين فرموشها، ساهية في وجهها وفي نفس الوقت مركزة في عينيها. كل مرة كتنفس بالجهد وكتحاول تصبر راسها. كتشوف في داك البريق اللي ديما كانت كتلاحظو في عينيها. كانت كتقول لراسها هذيك اللمعة د البراءة عمرها ما غادي توسخ، وكيف ما دابا هي متأكدة من هاد اللمعة وهاد البريق باللي غيطفى من بعد ساعات قليلة. زفير قوي ضرب في وجهها خلاها تخرج من سهوتها وتشوف في البنت اللي قدامها. وفي هاد اللحظة البنت كانت معصبة وكتقول لها واش غنعاود لك هاد المكياج للمرة الثالثة؟ وبزاف عيقتي علينا، غير كدمعي بوحدك. سدات نور عينيها وقلباتهم كتحاول تقوي راسها وما تبكيش واخا قلبها كيبكي الدم بلاصة الدموع. لا، كانت هنايا وفي هاد البلاصة ومقبلة على هاد الخطوة اللي متأكدة أنها غادي تقلب حياتها رأسا على عقب، غير حيت عندها ظروف قوى منها. البنت نزلت داكشي اللي في يديها وعيطات بصوت عالي: امينه امينه اختي، اجي هضري مع هاد خيتي، لا ما بغاتش ما تضيعش ليا وقتي وخدمتي. غير دقيقة وكانت لاله امينه جات، امراة في اواخر الثلاثينات، كانت زوينة بزاف وكتبان بحال باقا في العشرينات، طايتها هي هذيك وشعرها كان طويل. خنزرات وطلعت حجبانها، شدات النار في وجهها ودوراتو بنطره وقالت لها شوفي هذيك بنت دارهم راه دخل الحمام ماشي بحال خروجو، وانتي اصلا اللي اختاريتي هاد الطريق، انتي اللي جيتي عندي ماشي انا اللي جبتك هنا بزز. حمرات فيها قالت لها ما تجيش حتى ما بقى والو وتخرجي وديري لينا ما باغياش وما قادراش. شدات ليها في كتافها بالجهد ودوراتها جهة المراية قالت لها انتي محتاجه هاد الفلوس وما تنسيش الا ما بغيتيهمش عطا الله اللي تجي بلاصتك. شهقات نور بالجهد وشافت في عينين امينه باغية تراجع ولكن ما عندهاش حل اخر. شنايفها بداو كيترعدوا بالخوف من الخطوة اللي غادي دير من دابا لساعة. امينه علات عاوتاني حاجبها وقالت لها واش غتوجدي راسك وتخرجي دابا ولا تنوضي بحالك نجيب لي تبلاصيك، هادشي سهل منه ما كاين. ايوا نور مسكينه تنهدات وتفكرات شحال محتاجه لهاد الفرصة، وتفكرات باللي ما عندها حتى شي حل اخر باش تفك المشكل اللي هي فيه، ما عندها اللي يعاونها ويعطيها الفلوس اللي خاصينها. نور مسحات دموعها قالت لا لا غنوجد، غير بلاتي انا نغسل وجهي ودابا نرجع صافي عافاك سمحي ليا. سكتت امينه وهي كتطلعها من راسها حتى لرجليها، عاد حركت وجهها وهضرات بصوت غامض. امينه هكاك يلا سيري. دارت شافت في البنت وغمزتها بعينيها قالت لها مريم اجي عاودي لها هاد الزبل خلينا نترزقوا الله. وعاود رجعت نور جلسات مرة اخرى وقصحات قلبها اكثر من الاول، واخا كل مرة عقلها كيسرح كترجع تنسى كل شيء وكتحاول تركز غير على هذيك الليلة اللي عارفاها غتغير حياتها من الاساس. عاودت لها مريم الميكاب وخلات زينها يبان كتر، خصوصا عينيها اللي كانوا كيثيروا الانتباه بلونهم خلط ما بين الخضر والازرق وكيتبدلوا مع الضوء. وهي في وسط وجهها بغات تقيس ليها حجبانها وهي تحبسها نور قالت لها شنو كديري؟ لا لا حبسي خليهم ما تقربيش ليهم. شافت فيها مريم بحال كتشوف شي كائن جاي من شي فضاء اخر وقالت لها اويلي يا صاحبتي غيجيوك واعرين غير خليني نقادهم لك وتشوفي والله حتى تزعطي في راسك. قالت لها خلي عينيك يبانو كتر، داك اللون اللي عطاك الله عرفتي كيف تيجي طايح اليوم غيكون كتر من نايض. ميلات شنايفها غير لا ما بغيتيش الزين وتبعات لها كلمة ديال تخسر الهضرة. نور لونها دغيا ولا احمر منين مريم خسرات الهضرة وهي تخرج فيها عينيها قالت لها لا غيخليهم خليهم عليك وكملي خدمتك الله يستر عليك. مريم عوجت فمها عاوتاني قالت لها واخا اختي ها هي هكا فمي زعما راني نصحتك وما بغيتيش ديري برايي. كل مرة كانت كتقاد ليها حاجة وما هي الا ساعة حتى كانت واقفة قدام المراية كتحس براسها وحده اخرى ماشي غير من المظهر حتى من الداخل. براءتها تبخرات وسط ديك الكسوة المعريه كانت في ال rose bébé، الثوب ديالها كان حرير. مفتوحة من جهة الصدر ومن التحت كتبين كاع المفاتن ديالها. تعمدات امينه تختاروا ليها هكا باش يجي متناسق مع البشرة ديالها اللي كانت بيضة بزاف، دايرة كي بحال البشرة ديال الدراري الصغار. من الشوفه كتحس باللي غيكون الملمس ديالها ناعم. ايوا هنا كانت نور واقفة في بلاصتها كتسنى غير امينه تجي باش يخرجوا. كتشوف فراسها وما كرهاتش ترجع بحالها لدارهم. هي ماشي ديال هادشي، غير الظروف اللي حكمات وقسات عليها. عيات ما تفكر في شي حل يخرجها من حالتها وما لقات والو. كل ليلة كانت كتبكي حتى نشفوا دموعها، وعرفات البكا ما غينفعها بحتى شي حاجة. خاصها تحزم وترزم وتقتل براءتها الا بغات تعيش وسط الدياب. بقات كتلعب بيديها بقوة التوتر حتى عرقوا، قلبها كيضرب بالجهد ورجليها كتحس بهم ما بقاوش قادرين يهزوها، كيتراعدوا بوحدهم. الدموع علين يطيحوا من عينيها، حابساهم غير بزز. كتفكر حالتها وهاد الفلوس شحال هي محتاجه ليهم، والا دارت غير غلط واحد غيضيع كل شيء من بين يديها. ما بقى والو تهنى، هي غير ليلة وغتفوت، غتغمض عينيها وغتعتبرها ما دازتش في حياتها. الا ما دارتش هادشي غتبقى حياتها كاملة وضميرها كيأنبها. كان كيوصلها من بعيد الصوت اللي جاي من المنصة اللي على برا، الارقام اللي كتسمعهم كبار ما متيقاش ان شي ناس كيخسروا هاد الفلوس كاملين على التفاهة، وارواح الناس وعذريتهم عندهم غير لعبه صغيرة والملايين عندهم شياطين. حسات بيد امينه على ظهرها ودارت كتشوف فيها. قالت لها امينه واش واجدة؟ اللي تقول لها نور اه. امينه قربت منها وقالت لها ما تبقايش ترعدي، غمزاتها وقالت لها دابا تولفي. كانت كتحس براسها غتبكي في اي لحظة، ما قدرش تهضر غير بوجهها اللي كتحرك، كتقول اه او لا كتقول لا. امينه تبسمات لانها بالنسبة لها راه انتصرات، وقالت ما غنخليكش ترجعي للور. من بعد هادشي كامل شداتها من يدها وقالت لها حتى انا محتاجه لدوك الفلوس اكثر منك، غنديروا لاباس بجوج بينا. بدون سابق انذار جراتها ومشات بها حتى قربوا. عاد حبست امينه ودارت عندها، حمرات فيها وقالت لها ما خاصكش تباني خايفة ولا راك عارفه شنو ممكن يطرا. نور عضت على شنايفها قالت لها ما بغيتش. دغيا تعصبات امينه قالت لها كيفاش ما بغيتيش؟ غتجاوبها نور رجعت للور بخلفها، غير قلت هكاك ما غاديش نخاف. ورا هادشي التزمت نور بالسكات وراسها تحرك بالموافقة. قادت لها شعرها بالزربه وشافت فيها في وجهها، بقات كتشوف فيه شي شوية حتى غفلتها امينه ودفعتها. وقفت نور مجمده في بلاصتها، عينيها كيدوروا كلشي دار كيشوف جهتها. المزاد كان عامر غير بالرجال من مختلف الاعمار والجنسيات. بغات تلمح شي مرا ولكن والو. دورت وجهها شافت في امينه لقاتها كتخرج في عينيها باش تحرك وما تبقاش مصدومة بحال ضربها حمر الليل. حسات بقلبها ضرها وشنايفها كيترعدوا، قلبها كيزدح. تشجعت واخيرا عاد تحركت الناحية ديال المنصة كتسترجع كاع داكشي اللي حفظتها امينه. طلعت في واحد الدريجات ووقفات جنب السيد اللي كيتكلم، ما قدرت تشوف حتى شي واحد، بقات غير حانيه راسها وشعرها طايح على وجهها. طلعها السيد اللي قدامها من راسها حتى لرجليها، عاد دار كيشوف في الناس. كلامه كامل كان باللغة الانجليزية، ما قدرت تفهم حتى شي كلمة صغيورين. ومن بعد سمعات منين قال 15,000 دولار، قدرات في ديك اللحظة تفهم باللي فتح المزاد ب 15 مليون سنتيم مغربية كيف ما قالت لها امينه. عذريتها غتباع واللي دفع اكثر هو اللي غياخدها ويدوز معاها الليلة. بزاف اللي هزو اللافته، وفي كل مرة كيزيد الثمن، كل ما كيزيد الثمن كتزيد تخلع. ما ظناتش راسها غتجيب هاد الفلوس كاملة، عارفه راسها زوينة وكل شيء فيها هو هذاك، ولكن ماشي لهاد الدرجة. حتى بداو ينسحبوا واحد بواحد وهي ريقها كينشف وعينيها كيدوروا بين اللي بقاو. قلبها علين يطيح من بلاصتو بقوة ما كيضرب بالجهد بسبب الخلعة. بقى في الاخير جوج ديال الناس، واحد سمر البشرة باينة فيه افريقي طويل ومقدر، وواحد اخر كان راجل كبير في العمر. سدات عينيها وكانت كتدعي في نفسها باش ياخذ هذاك السيد اللي شارف. وباينه فيه ماشي عربي غير من شعره الابيض وعينيه الخضرين. وغادي تحل عينيها غير على المطرقة اللي ضربات كتوحي ان القضية سالات وعذريتها تباعت بشكل رسمي. شافت غير الراجل السمر كيبتسم، تما فهمات باللي راه ولات من نصيبو. هنايا نور نزلت راسها للارض، عاد قدرت تتحرك من بعد ما خرجت عندها امينه وشافت فيها عويناتها زرقين غارقين في الدموع، ولاو كيبانوا زوينين اكثر ويجذبوا اي واحد. هنا قدت ليها امينه شعرها بالفرحه وهي تهضر بالزربه، قالت لها ما تبكيش، ما خصوش يشوفك كتبكي ولا غنصدقوا خاسرين. قربت منها قالت لها ورينا حنتي يديك. نور حاولت تحبس دموعها وقالت لها انا ماشي لهاد الشيء. امينه ضحكات ضحكه ديال السخرية وقالت لها كلنا كنا هكاك، ما صعيب الحال غير في الاول. جراتها قربتها عندها وهضرات في ودنها بتهديد، عندك ديري شي حاجة ماشي هي هذيك، راه نقتلك وحد ما يجيب خبارك. خرجت فيها عينيها وقالت لها ما تخليه يقرب لك حتى تاخدي الفلوس، صافي انا خدمتي سالات هنا. نور شافت في صاكها الصغير، لا ما غندير والو. شافت امينه ورا نور والفرحه باينة في عينيها. امينه ها هو اللي شراك جا عليك، يلا يلا سيري بلا ما نزيد نوصي. حسات نور صدرها غادي ينفجر عليها بقوة الضغط اللي كتحس به. تحركت مطأطئه راسها محني، تبعاتو بلا ما تسول على حتى شي حاجة. وصلوا لواحد الطوموبيل كلها كحلة، حل ليها الباب بلا ما يهضر معاها وركبات وما عرفتش شحال وهي جالسة تماك. ردات له البال كيهضر برا في التليفون وكيهز راسو بآه وكيمسح عنقه، باينة فيه متوتر وكله عرقان. من بعد شي دقائق ركب جنبها والشيفور قلع. بقات حاضيه الطريق وحتى داك السيد اللي شراها ما حاولش يهضر معاها نهائيا ولا يجبد معاها شي حوار. الخلعة ركباتها، كتحس براسها كترعد بوحدها وعقلها كيزدح. واحد نص ساعة وكانت الطوموبيل وقفات، قلبها تهز من بلاصتو بالخلعه وعرفت باللي اللي خافت منه دابا غادي يوقع. شافت هذاك اللي شراها خرج وهي بقات كتدور في راسها حتى شافت الباب ديالها اللي من جهتها تحل. ما بغاتش تقاوم كتر، ضربات كتر من نص ساعة الطريق، ما غتجيش حتى لدابا وتتراجع والا غتندم بزاف من بعد، خاصة فاش تفكرات السبب الرئيسي اللي جات عليه والسبب اللي خلاها انها توصل لهذا الشيء. خرجت وهي شاده بيدها صاكها الصغير الانيق، كتزير على ال manteau اللي لابسه فوق الكسوة كتغطي فخادها، واخا غير شوية وغتحيد كلشي والحشمه ما عندها باش غتنفعها مازال. تبعات خطوات راجل الضخم حتى دخلوا لواحد الفيلا كبيرة، عينيها بقاو كيدوروا تالفه من هاد الثراء اللي عايشين فيه هاد الناس. باين هاد السمر عنده الفلوس، غير اللعب غير الفيلا ديالو تحشم تزطم فيها بصباطها. وعاد الثمن باش شراها زاد اكد لها شكوكها. طلعوا في الدروج بلا ما يدويو حتى وصل قدام واحد الغرفة، حلها ليها دخلات وهي دورات وجهها كتشوف فيه، كتسنى غير انت يهضر ولا يقول شي حاجة ولا يامرها، ولكن سد عليها الباب وخرج. واخا هكا كيحسب ليها خليها باش توجد راسها وتحيد التوتر اللي سيطر عليها. شافت في البيت الواسع ولا تقول عليه جناح ملكي حسن، الفراش اللي باين غالي بزاف، واخا كانت تخدم حياتها كاملة مستحيل توصل لهذا الشيء. البيت كله كحل، بقات شحال كتحقق في كل حاجة في البيت. عاد مشات جهة الشرجم كطل لتحت وعينيها مدمعين، ما قدراش تزيد تحبس راسها حتى كانوا دموعها فلتو. بقات مده كتحاول تحبس راسها حتى ولات مزيانه. عاد مشات جهة البلاكار، فتحات ال manteau ديالها وفتحات البلاكار، كانت فيه مراية وقربت ليها كتشوف راسها بتمعن. دارت يدها على شعرها كتبعدو على وجهها باش تشوف ملامحها، ما كرهاش تدفل على راسها على هاد الحالة اللي وصلت ليها، ولكن غير على ود مصلحتها. بردات بزز ودورات وجهها، ما بغاتش تجي تشوف في خليقتها اكثر. رجعات تحركات وشافت في الباب وحلات واحد الباب البلاكار كان حتى هو فيه المراية، غير شافت فيه وجهها بغات تهرسها، ولكن قبل ما تسدو لمحات شي حد وراها، شخص ضخم واقف بعيد كيشوف فيها بسخريه وعلى نصو لاوي فوطه وكيقطر بالماء. غوتات. كان معضل بزاف وواشم في صدرو وكتافو شي كتبات. شهقات بصوت مرتفع بقوة الخلعة وتخشات في البلاكار كتر وهي كتخبى فيه. فمها بقى محلول بقوة الخلعة وغير صوت الغوتة اللي تسمع. بقات كتشوف فيه بصدمة وكترعد، عينيها كيتفحصوا الفورمة ديالو والوشام اللي لفت الانتباه ديالها بزاف. جهة كتافو كلشي فيه كيفوح بالرجولة، صدرو اللي مطراسي عمرها شافت شي حد كي بحال هكاك، شعرو فازق وعضلاته كيقطروا بالماء وريحه منعشه واصله حتى لعندها. شنو كديري؟ شنو كيدير هذا هنا؟ هي تلفات كثرت ما بقات عرفت شنو غادا تقول. وعلاش ماشي داك السمر اللي بقى معاها؟ ياك هو اللي شراها. سرطت الريق ديالها. الشاب اللي قدامها فاش شاف منظر ضحك بصوت عالي وهو كيشوف وجهها. قرب شي شوية وتكلم ب l'anglais. حسات براسها تزنقات بقوة الاحراج حيت ما عرفاتوش شنو كيقول، ما كتفهمش l'anglais غير شي كلمات من داكشي اللي قرات في ال lycée. هرب ليها الكلام، هي اصلا حتى العربية ما بقاش قادرة تهضر بها، فما بالك تهضر بواحد اللغة اللي هي اصلا ما كتفهمهاش. قدر هو من وجهها يفهم باللي ما فهماتش شنو قال. الملامح ديال وجهه تبدلوا، عطاها بالظهر وسمعاتو كيهضر. هو هذيك الساعة قال مع راسو تقيم داي غير الشم. الهضرة قدرت تفهم هذيك الساعة حيت اصلها حتى هي ريفي وكلامو قصد به بقيتي لي غير نتيا. ملامحها ولاو مكشرين. نور شافت في الارض، واش مغربي هذا؟ وشكون هو؟ دار عندها هو داك الساعة وشاف فيها باهتمام. بانت واحد الضحكة صغيرة قدرت تميزها من عينيه. تحرك من بلاصتو وهو غادي لعندها. كانت بدات ترجع للور على اساس انها عندها فين تخبى، ولكن لقات راسها حابسه البلاكار وما عندها فين تهرب. قلبها كتحسو غادي يسكت كل ما كيزيد يقرب عليها. كتقدر تميز ضخامه ديال الجسد ديالو العملاق وعضلاته المفتوله كيتحركوا معاه. غير المشية ديالو زرعت الخوف في قلبها. هو يوقف ومخلي شوية مسافة الامان بينه وبينها. قال لها فين باغا تمشي؟ شتك هاربه، راني شريتك واقيلا ولا لا؟ هنا نور حنيكاتها تزنقو وعينيها خرجوا. قالت له انت اللي شريتيني؟ حضرت راسها وردت عليه انا ماشي لهاد الشيء. وغادي تسمع غير ضحكته الرجوليه. هو هز ليها راسها غير بصبعو كيضحك، قال لها كوني ديال هاد الشيء ولا حاجة اخرى. زير على فكها شي شوية، كنعرف راسي حاط عليك فلوسي وشارك، هادشي اللي فاهم انا هاد الساعة. تنهيده مسموعة خرجت منها خلاتو يسكت في الاول ورجع كمل هضرته وهو صوته مازال فيه النبرة ديال الطنز. هو يعني انتي ديالي هاد النهار، غديري داكشي اللي بغيت. طلق منها عاد قدرت تتنفس ووجهها ضرها من الشدة ديالو، شعرها طاح على وجهها مغطي ملامح ديالها كاملين. عضت على شنايفها وزيرت على صاكها اللي في يدها وتفكرت هضرت امينه. قوات راسها بزز. نور هزات وجهها تتشوف فيه وقالت ليه اعطيني فلوسي هما الاولين. هو ضحك وقال لها الفلوس مازال ما شفت حتى وجهك من نيتك؟ قالت له الفلوس عادة تاخذ شنو باغي. هنا عاد على فمو، حست بيه بغا ياكل جنابو في هاد اللحظة وما رضاش حتى شافتو جاي لعندها. حست بقلبها غيطيح من بلاصتو. المنظر والشوفه اللي كتخلع كتخليها تالفه. ما عطاهاش اهمية واخا هكاك. وصل للبلاكار وجبد شيك وستيلو، ما عرفاتوش شنو جبد. شافتو مشى وجلس على واحد الكرسي وبدا يكتب على الطبلة شوية وهو يهز راسو وقال لها شحال. حست بحال اللي السم داز لها مع الدم، هانها بكل معنى الكلمة. حبست دموعها مشقة الانفس وهضرات فوق طاقتها وقالت له انت عارف، وبصوت جليدي قال لها شحال. سدات عينيها وقالت ليه ما عرفتش العدد اللي خديتيني به. هو يقول لها 40 مليون وهو كيضحك بواحد الضحكة ديال الاستهزاء. قال لها بعتي راسك رخيصة. هو يغمزها قال لها هادشي ما سوى عندك راسك. ضحك بواحد السخرية مرة اخرى ورجع كيكتب. شافت في الباب والدموع في عينيها، تمنى تخرج كتجري وتهرب من هنا. غير 5 دقائق مع هاد الكائن وكتحس باللي كرامتها فاتت تمرميد لديك الجي، وفي الارض كرامتها ماتت. ما بقاتش بغات تغوت وتبكي. بغات تنوض تقتل هاد الحقير اللي قدامها قبل ما يمد يدو ويوسخها وتزيد تكره راسها اكثر ما هي كرهاه. ولكن كاينه الحاجة اللي منعاها دير هادشي. حبسات دموعها بزز للمرة الالف. ظروفها القاصحه ما يسمحوش ليها. ناض عطاها الشيك، شداتو من يدو وشافت فيه ببلاده. قالت له شنو هذا؟ ما غتعطيهمش ليا كاش؟ هو توسعوا عينيه وحبس الضحكة غير بزز. قال لها بلاتي بلاتي، عندي بنكه هنايا في الفيلا، هانا نعطيهم لك. جمع ضحكته في الحين. قال لها واش عارفه شنو هي 40 مليون؟ نور هزت راسها بخوف، وإلا كنتي غير كتكذب. هو شاف فيها بعصبيه وقال لها جاية تخدمي ولا جاية تفرعي ليا راسي بالهضره؟ كمشات الشيك بين يديها وبالخوف ودارتو في صاكها بلا ما تزيد معاه شي كلمة. عينيه ولاو جغمه ديال الدم، خلعوها. غير حلت صاكها شافت الدواء اللي جابته معاها يقدر ينفعها، غير خاصها ما تبينش ليه. نور هزت راسها فيه وتبسمت فوق خاطرها. قالت له تشرب شي حاجة ولا بلاش؟ هز راسو وهو كياكلها بعينيه من راسها لرجليها. هي فيه كان باقي بالفوطه، عرقات ونشفات وبدات كترعد وتوتر. واخا هكذاك حيدات الكاش من على كتافها وشافت mini bar عنده تماك، مشات وحاولت تعطيه بالظهر ما امكن باش ما يقشعهاش اش كدير. كان ملاهي مع تليفونو، ظناتو كيهضر مع شي حد. جبدت الكينه دغيا ودارتها في كاسو وهزت قرعه من اللي كاينين وكباتها ليه وكتدعي مع زهرها يوقف معاها غير دابا. شدات الكاس في يديها وهي كترعد. قدر هو يشوف حركاتها، قرب ليها وشدو من عندها وضحك معاها. هو انتيا؟ نور تبسمات وردات ببلادة مالي انا. تما رفع حاجبو وقال لها ما غتشربيش؟ نور شافت الشراب وعاد قالت له لا ما كنشربش. هو بسخريه قال لها انتي ماشي د الشيء. مد لها الكاس وقال لها غتشربي هاد المرة. حركت راسها بلا حرام. جمع فمه هو كيحاول يخبي الضحكة ديالو وقال لها على اساس هادشي اللي غادي ديريه حلال، كتمثلي عليا الشرف والعفة. دابا تمنات الارض تنشق وتبلعها قبل ما تقول هاد الهضرة. حسات بالوان الطيف دازو فيها كاملين. سكتات مقهوره وهي كتهضر مع راسها في نفسها، غير اليوم نور، غير اليوم وكلشي غيسالي، غتشربي وتعاودي ترديه. ضحكات ضحكه صغيرة وهزت راسها بموافقة. نزل هو الكاس ديالو وكب ليها، خداتو من عنده ويديها كيترعدو، ما عرفتش شنو دير، كتسناه غير يشرب. كان كيشوف فيها بتمعن في ملامح وجهها، ما يقدرش ينكر بلي زوينة، زوينة لدرجات حساب ليه ماشي مغربية. عينيها زوينين، كل شي فيها هو هذاك. من اول ما شافها في المزاد عطى اشارة لدراعو اليمين باش ياخدها مهما كان الثمن، حتى الفلوس اللي عطى فيها ما هموش. المهم عنده دابا غيكون اول واحد عاش معاها اللحظة. باينة فيها ما عارفه والو، مازال بنت وغتبيع عذريه ديالها، شرفها غيكون من نصيبه. هو يقدر يكون اول واحد يقيسها واول واحد غيشم ريحتها واول واحد غيشوف لحمها. مجرد هاد الافكار خلاوه يحس بالانتصار وهو كيشوف فيها، ما نادمش في هاد الساعة على الفلوس باش شراها. شاف فيها واحد اللحظة بتلاعب، شاف في الكاس ونزلو وخدا يدي حيد لها الكاس حتى هي قبل ما تشرب. غير قرب ليها اكثر قلبها بدا كيضرب وكيضرب ويعاود يضرب بالجد، غادي يسكت ما فيهاش. مد يديه وبعد شعرها على وجهها باش يشوف وجهها مزيان. هو غمزها وقال لها ما تخافيش، الا درتي عقلك كلشي غيدوز معايا بخير. سكت ورجع كمل وصوتو تبدل، هو يقول ويلا قصحتي راسك وحاولتي ديري شي حاجة فراكي طحتي في الشخص الغلط. قد ما نقدر نكون مزيان كنكون خايب، قلبي كحل ولا درتك في عقلي غادي ندمك على النهار اللي تزاديتي فيه. هضر تحت سنانو وقال لها انتي باغية فلوسي وانا باغيك انتي. يديها بدات ترعد، واخا هي اصلا مزقاتش من الترعاد، ولكن ساعة كتزيد على ساعة. بدون شعور زادت الاصرار باش انه يشرب داك الكاس باش يدوخ وتهرب. خلعها بزاف. غير بعد عليها سدات عويناتها بالخلعة. رجع هز الكيسان ومد لها الكاس، وقبل ما يشرب هز الكاس وقال بصوت غامض وهو كيضحك هو تقيشري. شربات من الكاس الشراب حرقها في حلقها وخلاها تبدا تكحب. سدات عينيها ورجعت شرباتو كله، ما بغات حتى مشكلة في هاد اللحظة قبل ما يشرب هو، غير حتى يبلع هاد السم وتمشي هي ترد غا هاد الشيء اللي شربات. قلبها ارتاح فاش شافتو شرب حتى هو، وبقات واقفة وكانوا بجوج كيتبادلوا نظرات وهو كيضحك معاها، ولكن ما هي غير دقائق حتى الدنيا ولات كتبان ليها ضباب. قبل ما تحرك الدنيا بدات تظلم في عينيها، وحست براسها كتميل هكا وهكا، هو غادية طايحة غير يديه اللي تعرضت ليها. صوتو كتسمعو بحال في شي بير وهو كيقول قلت لك ما تلعبيش معايا ولكن ما كتسمعيش.